Bismillah, alhamdulillah, wa salatu salam ala rasulillah, chers étudiants, salam alaikum. Donc, fait de la vidéo, je vais faire un commentaire, je vais plutôt corriger une erreur d'inattention. Le cours, je pense, 14 sur les forces de contact. Qui هضرنا على les interactions fondamentales, الأربع قوى الأساسية. ذكرت لكم l'interaction gravitationnelle, قوة الجذب العام لنيوتن. ذكرت لكم l'interaction forte ou l'interaction faible. وهنا par inattention قلت l'interaction électrique هي في الصح c'est l'interaction électromagnétique. كاين un étudiant بعت لي في les commentaires قال لي je présume que vous vouliez dire interaction électromagnétique. يعطيه الصحة, il a bien vu. Donc par abus de langage des fois ننسى روحي ولا ننسى روحنا. En général les gens des fois ils disent électrique en voulant dire électromagnétique. Il y a la raison. Voilà, puisque j'ai fait une vidéo, je vais parler un peu de cette interaction électromagnétique. Historiquement, quand on parle de l'électricité et du magnétisme, c'est deux domaines différents ou indépendants. يعني كانت الناس ولا العلماء تاع الفيزيك دايرين في بالهم بلي الظواهر هذه الكهربائية والظواهر المغناطيسية ظواهر منفصلة ما كاش علاقة ما بيناتها. نذكر لكم اسمين ولا من بعض العلماء اللي طوروا الكهرباء واللي طوروا المغناطيسم. كاين كولون اللي تعرفوه في الليسي ديجا, شفتوا لا لوا دو كولون, قانون كولون اللي يقول باللي بين شحنتين كهربائيتين كاين تأثير متبادل. كاين قوة تنافر إلا كانوا من نفس الإشارة ولا تجاذب إلا كانوا من الإشارة متعاكسة. شفتوا أمبير تانيك. دونك في المغناطيسم كاين بيو وكاين سافا. هادو جو بونس مازال ما تعرفوهمش, مي في الدوزيام سيمستر ان شاء الله on va pas faire de mécanique, on va faire de l'électricité et du magnétisme. Donc راح نشوفوا la loi de Biot et Savart ان شاء الله تعرفوا وشنو. المهم historiquement قلت كانوا الناس دايرين في بالهم بلي les phénomènes électriques c'est une chose et les phénomènes magnétiques c'est autre chose. ومن بعد جاو علماء واحد اخرين داروا تجارب بينوا ارتباط بين هاد الظواهر ما بيناتهم. فاراداي اللي دار دي travaux sur l'induction électromagnétique, التحريض الكهرومغناطيسي, اللي كانوا فيكم مات اون دوزيام اني ولا مات تكنيك في الليسي شافوا التحريض الكهرومغناطيسي, شافوا قانون فاراداي لمز. كاين تانيك تجربة جبونس هضرتوا عليها في الليسي اللي هي تجربة أرستد. دونك كاين دي سافون ولا دي سيانتيفيك داروا دي اكسبيريونس بينوا بلي اون فيت كاين اون ريلاسيون ما بين الالكتريسيتي والمغناطيسم. موراهم جا عالم اخر يسميوه ماكسويل. دونك ماكسويل واش دار, il a unifié les phénomènes, il a développé une théorie وين ولينا نقولوا في الصح الالكتريسيتي et le magnétisme ولا les phénomènes électriques et les phénomènes magnétiques c'est des phénomènes de même nature qui se manifestent différemment. يعني الظواهر الكهربائية والظواهر المغناطيسية هي ظواهر من نفس الطبيعة ولكن تظهر لنا على صفتين مختلفتين. دونك ماكسويل هو اللي ديفلوبا ليدي ديليكترومagnétisme ومن بعد ملتم لو دومين هذا ولات الانتراكسيون هذه ولات اونيفيي. ما كاش اون انتراكسيون الكتريك ولا مانيتيك برك, كاين اون انتراكسيون électromagnétique. Je voulais le corriger باش ما نكونش علمت لكم حاجة غلطة. دونك par abus de langage des fois on s'oublie نقولوا interaction électrique, mais au fond l'interaction fondamentale c'est une interaction électromagnétique. الثقافة العامة تاعكم ديروا في بالكم بلي جاو دي سافون من بعد اللي كان عندهم بوغ اوبجيكتيف انهم يوحدوا هاد القوى الاربعة. واش معناتها يوحدوهم؟ يعني يبينوا بلي هاد القوى في الصح ناتجين من قوة واحدة. حتى لدوك ils sont arrivés à unifier هاد les trois dans le cadre d'une théorie يعيطوا لها le modèle standard. هذه الثقافة عامة تاعكم, اللي يحب يحوس بلوس sur internet ويقرا. مازال l'interaction gravitationnelle. دونك هذه c'est la première remarque. قبل ما نكمل لا فيديو ندير تانيك une deuxième remarque suite à un commentaire تانيك que j'ai reçu. كاين toujours des étudiants اللي مازال ما فهموش وعلاه قلت لهم كي نكون في معلم عطالي مام الحركة تكون متسارعة ولا متباطئة نقول مبدأ العطلة محقق. Le principe d'inertie est vérifié. هي donc ce que je vais essayer de corriger une erreur اللي جبتوها من الليسي. تقولوا إلا كان عندي حركة منتظمة ولا مستقيمة منتظمة ولا سكون
مبدأ العطالة محقق سينون غير محقق. هنا راح نوريكم باللي سي فو. أنا جو سوي بيرسوادي كو لو بروبليم هنا سي با ان بروبليم تاع فيزيك، سي ان بروبليم تاع مات، ان بروبليم دو لوجيك ماتيماتيك. دونك نبداو نهضروا على حاجة هدرت لكم عليها ديجا اللي هي لا كونترابوزيسيون، العكس النقيض. واش معناتها العكس النقيض؟ في المات ولا اون لوجيك ماتيماتيك كي نقولوا A implique B. Ça veut dire que non B كي نديرو اون باغ حاب يقول واش معناتها non B، ça veut dire B غير محقق implique non A. دونك انا لوبجيكتيف تاعي راني فتحت اون بارونتيز نساو لو برانسيب دينيرسي، نسي نفهمكم واش معناتها هادي. يلا هادي يسميوها لا كونترابوزي، العكس النقيض. كي تفهموها نهضروا على لو برانسيب دينيرسي. باش تفهموها ناخدو دي زيكزامبل يعني سامبل. سوبوزون كاين انسان واسمو عبد الحميد، واش نقول لكم عبد الحميد راهو صايم، هادي سي ا امبليك عبد الحميد ما ياكلش. دونك عبد الحميد صايم صافي دير عبد الحميد ما ياكلش. انا نشوف عبد الحميد راهو ياكل، صافي دير كوا، صافي دير عبد الحميد ما راهوش صايم. دونك هادي يسميوها لا كونترابوزي. بصح لا كونترابوزي منين جات؟ جات من لامبليكاسيون هادية انيسيال، من هادية اللي نخرج هادي. سوبوزون نقول لكم شتا راهي تصب، صافي دير كو الطريق راهي مشمخة، انا نشوف طريق ناشفة، صافي دير كوا، صافي دير شتا ما راهيش تصب. دونك هذا سي ان برانسيب يعني كي سو كومبرون تري فاسيلمون. هاد لو ريزونمون يسميوه لا كونترابوزيسيون. و فات اتونسيون ما رانيش نقول ا امبليك بي صافي دير بي امبليك ا، تما تولي كاين يسميوها اون ايكيفالونس، تكافؤ. انا كي نقول لكم شتا راهي تصب صافي دير الطريق راهي مشمخة، ما نقدرش نقول الطريق كي تكون مشمخة صافي دير شتا راهي تصب. الطريق تكون مشمخة بالك انسان طلقت وياه ويطرق في الماء. هنا انا نهضروا على العكس النقيض، كي تكون بي غير محققة. هنا في الليسي نهار كنا نقراو منطق، c'est-à-dire il existait avant في لي بروغرام اونسيان، كنا نقولوا قضية A تستلزم قضية B، عدم تحقق B يستلزم عدم تحقق A. أنا كي نقول شتا راهي تصب صافي دير الطريق راهي مشمخة. لو كان ماهيش الطريق مشمخة ولو كان تكون ناشفة حتما شتا ماهيش تصب. هادي يسميوها لا كونترابوزي. نقدروا ناخدو ان اوتر اكزومبل. كاين انسان نسميه انا عبد الهادي، صاحب نقولوا عندي صاحبي واسمو عبد الهادي. هاد الانسان هذا يخدم بزاف وما يدخلش للدار غير باش يرقد، صافي دير كو نهار كامل برا راهو خدام راهو يقضي راهو يجري، الا دخل للدار يدخل باش يرقد. القضيه او شنو عبد الهادي راهو في الدار، تستلزم انه عبد الهادي راهو راقد. انا نسحق هاد الانسان هذا نشد التليفون نعيط له، انا غير نعيط له يريبوندي لي، صافي دير كوا، صافي دير عبد الهادي ما راهوش راقد. ايبا يستلزم انه عبد الهادي ما راهوش في الدار. دونك هذا يسميوها لا كونترابوزيسيون. دوكا لو كان نوليو لو برانسيب دينيرسي. برانسيب دينيرسي يقول si la somme des forces extérieures qui agissent sur un corps est nulle, ça implique que le corps est soit en mouvement rectiligne uniforme ou bien au repos. يعني إذا كان مجموع القوى الخارجية المؤثرة على جسم معدوم، فالجسم إما في حركة مستقيمة منتظمة أو في حالة سكون. دونك هذه القضية A، هذه القضية B. احنا القضية العكس تاع B وشنوه؟ تصوروا ما نلقاه ني دون ان موفمون ريكتيلين يونيفورم ني او ريبو. واش نقدروا نلقاوه؟ نقدروا نلقاوه دون ان موفمون سيركولير ولا كيرفيلين، حركة منحنية ولا دائرية. نقدروا نلقاوه يدير ان موفمون باغ اكزومبل ريكتيلين بصح اكسيليري، ان موفمون ريكتيلين بصح ديسيليري، يقدر يكون موفمون ريكتيلين يونيفورميمون اكسيليري. يعني كل حالة من الحركات اللي ما تنتميش لهاد زوج، حركة دائرية، حركة منحنية متسارعة متباطئة بانتظام ماشي بانتظام، حركة مستقيمة ولكن متسارعة، بو امبورت. المهم تكون عندي حالة اللي ما تنتميش لهاد زوج. واش تستنتجو نتوما؟ تستنتجو باللي مجموع القوى راهو غير معدوم. شكون يسمح لكم باش ديروا هذا؟ سي هذا القانون. دونك مبدأ العطالة يعطي لكم هذا الاستلزام، بصح اوتوماتيكمون يعطي لكم العكس النقيض. القضية A قلنا تستلزم B، إلا كان B غير محقق يستلزم أنه A غير محقق. دونك ديروا في بالكم باللي هذا سي لو برانسيب دينيرسي، هذا تانيك سي لو برانسيب دينيرسي. نيوتن سي ان ماتيماتيسيان فيزيسيان،
كي دار لك اون لوا ما يسحقش هو يعطي لك العكس النقيض. دون جينيرال كي نمدو اون ابليكاسيون ما نمدوش العكس النقيض تاعها باسكو لي اوتوماتيك. الناس تعرفو نيوتن يسادريس ا دي فيزيسيان اي دي ماتيماتيسيان. هو كيقول لهم هكذا سي لا سوم دي فورس ايغال ا زيرو ça veut dire que le mouvement est rectiligne uniforme ou bien c'est عندنا un repos. ما يسحقش يقول لهم مهما لو كان نكونوا في هذا الكا ça veut dire que la somme des forces elle est non nulle. دونك هاد العكس النقيض حبيتكم تفهموا بلي كيل في بارتي دو لامبليكاسيون هادي. حنا باش قلنا نون بي يستلزم نون ا سي باسكو ا لو كانت تتحقق تستلزم بي. هادي هي ليدي سي كو القضيه لو كانت تتحقق حتما عندي بي. سي بور سا الا ما عنديش بي ça veut dire que ما راهيش محققه منا. دونك نعاود حنا كي نقولوا اذا تحققت حتما تتحقق معاها بي. على هذه اللي لو كان بنلقاها غير محققه يهمل غير محققه. كيف اذا كان مجموع القوى معدوم حتما عندي حركه مستقيمه منتظمه ولا سكون. انا لو كان نلقى حاله واحده اخرى من الحركه يهمل حتما مجموع القوى غير معدوم. يهمل مام هنا رانا في لو برينسيپ دينيرسي. وقتاش دوكا عندكم بالضروره تقولوا مبدا العطاله غير محقق. كي نلقاه هكذا ان كروازمون ولا هكذا تلقى مجموع القوى معدوم، انت واش تكون تستنى؟ انه الجسم يكون عنده يا حركه مستقيمه منتظمه يا يكون ساكن. انت تلقى الجسم عنده حركه دائريه موفمون سيركولير وتفيريفي تلقى سوم دي فورس اللي تيغال زيرو بصح لو موفمون اللي سيركولير. اسكو هذا سي لوجيك؟ نو. اما لهنا نقولوا لو برينسيپ ني با فيريفي. دونك واش حبيت نلحق لكم في الليسي كنتو تهضروا على لا فيريفيكاسيون دو سو برينسيپ اون سو بازون يونيكمون على لو موفمون. ما تشوفوش لا سوم دي فورس. كنتو تشوفوا الموفمون علموا لكم اون ريغل كانوا يقولوا لكم الا لقيتوا حركه مستقيمه منتظمه ولا سكون اذا مبدا العضله محقق. الى عندي حركه دائريه ولا متسارعه ولا مبدا العضله غير محقق. اي هذا لو ريزونمون ما عنده حتى معنى. ما نقدرش انا نشوف لو تيب دو موفمون بلا ما نكومباري مع لا سوم دي فورس كيفاه راهي. انا نضرب طلع المتحرك نلقاه عنده ان موفمون ريكتيليون يونيفورميمون اكسيليري، حركه مستقيمه متسارعه بانتظام. نلقى بلي كاين قوه تاثر عليه. اي سي لوجيك هذيك القوه هي اللي راهي تتسبب في التسارع. دونك مبدا العطاله محقق. بصح انا لو كان نلقى الجسم عنده حركه مستقيمه متسارعه بانتظام ونلقى مجموع القوى المؤثره عليه معدوم ما كاش قوه، هنا كاين تناقض. كيفاه ما كاش قوه وهو راهو يتسارع؟ دونك جو ريبيت باش تقولوا مبدا العطاله محقق لازم تشوفوا لي دو، تشوفوا لو تيب دو موفمون ولا سوم دي فورس كيفاه راهي. لقيتوهم كومباتيبل هكذا ولا كومباتيبل هكذا لو برينسيپ إلي فيريفي. تلقاو ان كروازمون هكذايا سوم دي فورس نون نول تلقاو روبو ولا سوم دي فورس نول تلقاو موفمون كورفيلين ولا اكسيليري لتما تقولوا نون فيريفي. دونك هذه لا ريمارك اللي حبيت نديرها. ما تنساوهاش. نكملها بان كونساي. ديروا في بالكم بلي كنت خيرتو ديروا سيونس اكزاكت. بيقول حبيتو تقراو فيزيك، حبيتو تقراو شيمي، جيني سيفيل، جيني ميكانيك، جيني دي بروسيدي، الكترونيك، الكتروتكنيك، اي حاجه حبيتو تقراوها ديروا في بالكم بليك لي ماتيماتيك سون انديسبونسابل. اللي ما يعرفش لي مات نقولها لكم، اللي ما يعرفش لي مات ما كان لا يقرب لان دومين تكنيك. دونك اللي ما يعرفش لي مات شغل واحد ما يعرفش الالفابي، انسان ما يعرفش يكتب وما يعرفش يقرا ونعطيو له ان كلافي نقولوا له كتب لنا بريه فيه ميكرو ما عندهاش معنى. دونك سي باغي بور فو. الا ما تعرفوش لي مات ما تقدروش تقراو فيزيك ولا شيمي ولا سيونس تكنيك ولا اي حاجه حبيتو تقراوها. دونك الا كاين ان كونساي نعطيوه لكم، شاك ايتوديون اللي يحس بلي عنده دي لاكون اون مات لازم يكومبليهم. كيف يكومبليهم؟ يحوس سور انترنت. لافونتاج اللي عندكم الانترنت تقدروا تستعملوها بون اسيون. عندكم دي كور اي دي كور اي دي كور دي طون دو كور اون فيديو سور يوتيوب، عندكم دي ليفر اون بي دي اف كو فو بوفي تيليشارجي، دي كونفيرونس تقدروا تشوفوهم. اي ماده في المات تحسوا روحكم ضعف فيها ما تخليوش الضعف هذاك باسكو تندموا لها. وهنا عندنا ان بروبليم دو لوجيك ماتيماتيك كي نو مين ا اون ايرور في الفيزيك. دونك si j'ai un conseil à vous donner, vous devez impérativement maîtriser les mathématiques. لازم. ما تقدروش ديروا ان دومين تكنيك وانتم ضعف في المات. لا باز تاعكم سي لي مات. الا فهمتوا لي مات الا ميتريزيتوهم وكانوا في يديكم كلش من بعد يجيكم سهل. هذا سي مون افي بيرسونيل. Si on veut maîtriser n'importe quel domaine technique, on doit commencer par maîtriser les maths. Ou
على بالي بليك سي با فاسيل، على بالي بلي صعاب ابوردي، سورتو الواحد اللي يحب يقراهم وحده. الا جا من ليسي وعنده دي فيبلاس، كاين حاجات ما قراهمش مليح بوغ اون ريزون او بوغ اون اوتر. بون، كاين ناس دي فوا يفشلوا، يقول لك كومون فيغ بور كومبلي لو روتار. ديروا في بالكم حاجه، باللي العلم يمدو ربي سبحانه، ما يمدوش انسان، ما يمدوش استاذ، ما يمدوش كتاب. الانسان ولا الاستاذ ولا الكتاب ولا هذه اسباب سخرها ربي سبحانه. العلم كما يقول العلماء تاع الدين، العلم فضل الله يؤتيه من يشاء. حبي يقول الا حبيتو تعلموا حاجه اللي نعطيها لكم انا كنصيحه تنفعكم في كاع قرايتكم، شدوا في ربي سبحانه وطلبوا له ودعيو كثروا الدعاء، او ما تفشلوش. il faut commencer le travail. Donc si vous voulez maîtriser n'importe quel domaine technique, je le répète, les maths sont indispensables pour vous. تكونوا فور en maths، تكونوا فور في كلش، في الانفورماتيك، في الفيزيك، في واش حبيتوا. تكونوا ضعاف في المات، الا تكرهوا لي مات ولا ما تقدروا لهمش ولا ضعاف فيهم تتفننوا فيهم، انا نقولها لكم ça sert à rien de faire quelque chose de technique. دونك ان شاء الله ربي يوفقكم والنصيحة هذه تنفعكم. بهذا نقول لكم يعطيكم صحة والسلام عليكم.